صافي قطعه قردوشه. انا وصلت باش نخرج فلوس الدعم ونشري لك الدواء ديالك. شوف ديك الدعم ديالي اراه الميلودي. والو هاد الشهر ما جاك والو، راه وقفوا لك الدعم يمكن. اللهم هذا منكر. انا درويش، علاش تحرموني من الدعم؟ واش عباد الله ما بقاش فيكم الحال تحرموا واحد مسكين بحالي من 500 درهم في الشهر؟ اعطيني فلوسي الراسه، ديما كتعطيني فلوسي كل شهر كتعطيهم لي. سير المقاطعة بلا ما تحمقني، واش انا سرقتك يا القرد؟ مالك قردوش؟ شنو واقع عليك؟ شو حالتك كيف معصب؟ بعد مني في هاد السواعه، ما بغاوش يعطيوني ديك 500 درهم، طلعوا لي المؤشر وحيدوا لي الدعم. شوف السبع، علاش المؤشر ديال قردوش طلع وما عطوهش الدعم هاد الشهر؟ السي قردوش، المشكل هو التعبئه ديال التليفون. يعني خاصك تبقى بلا تليفون باش تبان فقير بالصح. الله يحرق راس ديما هذيك المسخوطه ديال قردوشه، عمرات 5 دراهم وعيطت لي ماها. هي السبب. دابا نمشيو عندك القايد ونشوف لك معاه. كيبان لي نمشي نطلق يما هذيك قردوشه حتى يرجعوا لي الدعم ونرجعها. السي القايد راه ظلمتوني، طلعتوا لي المؤشر وانا غير درويش. الدولة دايرة système هو اللي كيتحكم، والتعبئه هي اللي طلعت المؤشر. هذه هي المصيبة الكبيرة، ماشي حشوم لقبت القايد. نوضع سيله يلاه بحالنا هادو ما غاديش يعمل معنا شي حل. الحل اللي عندك هو تمشي تعمل تحليل المعطيات في شي مكتب. السي القايد انا راه عيت ما نجري مع قردوش، تقول غادي يشبر الملايين وفي الاخر ما كاين والو.